قناة أم داليا للطبخ للأطباق المالحة والحلوة. ما تنسيش عزيزتي المشاهدة الاشتراك في القناة ووضع علامة لايك. سلام، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اهله اجمعين. من قناة ام دليل للطبخ جبت لكم هنا دجاج بدون ماء، بدون قطرة نتاع ماء. ها هو هنا واش درت هنايا، درت الثوم، درت العكري، درت الكمون، درت الملح، فلفل اسود والرند. هاني نطيب معكم دوكا تشوفوها، ندير الدجاج ونديروا البطاطا فيه. اروحوا معايا تشوفوا الكيفية. هنايا دوكا نقوا البطاطا، نقوها مليح. هنا وش هذه راح نديرها بطاطا رنديه بالدجاج، بطاطا رنديه بالدجاج طيب في الفرن، ما طيبش في كيكوطه، هي طيب على مرتين. تحبي طيبيها في الكيكوطه ثاني تجي كيما هذه نفسها، او انما هذيك في الكيكوطه وهذه في الفرن. هذه راح نديرها لكم في الفرن. واش درت هنا les épices، راني قلت لكم بلي رند وثوم وفلفل كحل وكمون وعكري وملح عادي. وهنا الدجاج يتغسل بالخل اكثر حاجة والملح. هنا نقي البطاطا ونعاود نرجع معكم. عاودت رجعت لكم دركا. هنا راني نسيت ما قلت لكمش 3 ملاعق نتاع زيت وملعقه نتاع خل. بيا درت الدرسه ساعتين، على بها طولت ما صورتش، نسيت ما صورتش. هنايا درت الدرسه ونعاود لكم، درت الكمون، راس الحانوت، فلفل الكحل، شوية عكري حلو، تحب الحار دير الحار، واثنين ملعقة نتاع خل، وثلاث ملاعق زيت، وربع ملعقة نتاع ملح. علاه درت ربع ملعقة؟ لانني قاصله الدجاج بالخل والملح. تجيك هنايا ها هي وين البطاطا، ديري البطاطا على شكل دوائر هكذا، كاين دخلوها هنايا هاك، لاننا ما نديروش الماء راه يطلقوا الدجاج خاصة كي يعود لك شديد. هذه بطاطا رنديه اللي قاصبه، اللي عندها ضياف جاوها على قيلها، ديرها في الكيكوطه. هذا اللي راني ندير فيها هنايا ما ديرهاش في ال four، ديرها في الكيكوطه هكذا. كي تعاودي تخلطيها مع ديك الدرسه، هذيك درسه تاع الدجاج. علاه بتعود لك البطاطا نفس ما تعودلكش طايبه شغل مسلوقة، ديريها تخليها من فوق طيب لك المسلوقه هكذا، لان النار راها تقيسها كامل وعلى حساب افراد العائلة تاعك. نديروها هاك في الوسط يعطي لك الجو تاع زين. هنا نسكروا عليها ونديروها على 200 درجه مده 45 دقيقة. طيب لكم زبدة، طيب معنا ونعاود نرجع لكم. هنايا كاينه ملاحظة، هنا العدد الدجاج جديد، العدد الدجاج جديد مدي صح جديد، يطلق الماء فوق العبر، يعني دوكا هذه تتعمر وحدها بلا ما ندير لها الماء. هذه ما درتش ولا قطرة تاع الماء، ها هي وين قدامكم ولا قطرة تاع ناشف. طيب ونعاود نرجع مع خواتاتي ان شاء الله. هذه درتها في ال four هنايا على 200 درجه، شعلتها ال ventilateur، شعلتها لها وشعلت من التحت وخليتها دوك تشوفوها كيف تتعمر ماء وحد. عاودت رجعت معكم، شوفوا la sauce اللي طلقها لي الدجاج، هي قلت لكم ما درناش الماء. ها هي وين هذه la sauce اللي طلقها لنا الدجاج تاعنا، ها هو من فوق كيفاه داير. راح نفتح معكم ال plat ونخلوه يزيد ينشف شوية. شوفوا بصح عندكم راه هذه النوعية من البلاوات راهم يشدوا السخانه ما تصوروش كيفاه. ها شوفوا دوكا نزيدو ندخلوه لل four تاعنا، نخلوه يزيد ينشف شوية ويتحمر من فوق، ونعاود نوريكم في الطبق التقديم. راني هنا بعد مرور 35 دقيقة. ها دوكا نوريه لكم في الطبق التقديم. ها هنا شوفوا كيفاه طاب، ها شوف تحمر يهبل بلا ماء. شوفوا la sauce اللي قعدت فيه الماء، الدجاج كيعود جديد يطلق الماء اكثر من اللي يعود congelé. ها دوك نوريها لكم في الطبس، في صحن، هاو في صحن التقديم. هنايا يجيكم الدجاج محمر وتجيكم البطاطا محمرة والصوص بلا ماء، هذا كامل طلقوا الدجاج. ها هذه طريقه من اروع طرق نتاع الطياب، خير ما طيبيها بالماء، تجيك بنينه وتجي هايلة. ها تجي محمرة. يجيك مقرمش من فوق وتجي البطاطا طرية. ان شاء الله في وصفه الجاية، وتبقوا على خير، وشكرا على الاشتراكات والمشاهدات واللايكات والتعليقات المحفزه الايجابية. هذا راه الرند، ها الرند والفلفل الكحل يزيد لها بنه على بنه روعه.